السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. رجعت لكم تاني بالاكلات الايطالية والوصفات السهلة والسريعة زي ما اتعودنا عليها في مطبخنا. النهاردة معانا وصفة ايطالية جميلة قوي، اسمها يكافو الفيوري ريبيانو كان كارني ماتشيناتا اي فوردورا. يعني الكرنبيت محشي باللحمة المفرومة والخضروات. الكرنبيت من الحاجات اللي مش معظم الاولاد بيحبوها قوي، بس الوصفه دي بجد هتخليهم يغيروا رايهم وهياكلوا معاكي الكرنبيت من غير ما انتي ما تقوليش انه كرنبيت. انتي تعملي الوصفه زي ما هقولك ازاي، وخليهم يدوقوها ويحكموا بنفسهم، وهيحبوا الاكله جدا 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 عن تجربه. نبدا بسم الله الرحمن الرحيم. معانا هنا واحده زهره كرنبيت سلقتها كويس جدا، ولازم تكون مسلوقه كويس جدا. يبقى احنا كده بدايه هنسلق الكرنبيت ونحط معلقتين لبن في الحله اللي احنا بنسلق فيها، والملح، عشان اللبن بيخليها فاتحة معايا، ويخلي الكرنبيت كمان ملوش ريحة، ولا الريحة النفاذة دي مش هيحسوا اصلا ان هما بياكلوا كرنبيت. هنا معانا 3 بيضات. يبقى انا معايا هنا الكرنبيت، زهرة الكرنبيت سلقتها، معايا 3 بيضات. محضرة الهاند بلندر، انزل بالكلام الجامد ده على بعضه واضربه. اضرب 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 اضرب، اهو اتضرب خلاص. معانا هنا الكرنبيت مع البيض. بعدين هنزل معاكم بقى هنا بايه. انا بقولك ان انا ايه، ما بحبش ادوش لكم دماغكم بصوت الهاند بلندر والخلاط والحاجات دي. هنا خلصنا خلاص. انزل ب3 معالق دقيق يكونوا كبار وهرميين. 3 معالق مش 3 معالق يبقوا مهزوزين كده لا 3 معالق كبار بياني مليانين. وطالما بيض يبقى هنحط فلفل اسود، طالما بنعمل اكل حادق هننزل فلفل اسود عليها، والملح. تقريبا هنا كنت بلبس لا، تقريبا هنا كنت بلبس الكلافزات عشان لما اجي اقلب. ايوه فعلا اهو. كنت بلبس الجوانتي، لبسته. بحط فلفل اسود، هوب. كتري في الفلفل الاسود عشان البيض يشيل منه الزفاره. صدقيني اصلا الوصفه جامده جامده جامده. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. هتعجبكم وهتعجب اولادكم باذن الله. حطينا الملح وهنقلب الكلام ده كده مع بعضه. ننساش يا جماعه نذكر الله ونصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، صلاة كما تحب وترضى وملء ما تحب وترضى. نقلب الكلام الجامد ده مع بعضه، وبعدين هنركنه على جنب. نكمل بقية وصفتنا. احنا كده لسه ما خلصناش، احنا عملنا البعزة بتاعت الصينية بس، القاعدة يعني. دلوقتي جبنا طاسة، تنزل عليها بمعلقتين زيت زيتون. هنا بقى الخضار اللي انا جايه بيه كله لازم يكون متقطع مكعبات. هننزل ببصلتين متقطعين مكعبات. ومعذرة ان الفيديو طويل النهارده، بس انا عايزاكم تعملوا الخطوات، فما حبيتش اسرع واقولك حطيت ده على ده على ده على ده، وكان مش هياخد معايا 3 دقايق او 4 دقايق الفيديو. ولكن انا حبيت تعرفي الخطوات بالظبط عشان لما تعملي الخلطه بتاعتها تطلع زي ما انا ما عملتها بالظبط، ونفس الطعم ونفس التركات بتاعتها. انا البصل مش عايزاه متحمر جامد يا جماعه، عايزاه يا دوبك بس لف مع زيت الزيتون وخلاص. على كده هنزل عليه بالجزر، حبه جزره كبيره متقطعه مكعبات. كله معانا متقطع مكعبات، حتى الجزر متقطع مكعبات. كده كده هيستوى وهيطلع روعه روعه. الجزر يا جماعه مع اللحمه المفرومه جامد اخر حاجه. جربيه مش هتندمي. تحسي كده في دولشي مع حاجه مسكره مع حاجه، مع اللحمه مع الخلطات اللي احنا هنحطها كلها هتعجبكم قوي ان شاء الله. هنا ننزل باللحمه المفرومه. قلتلك مش هنوقف نفسنا على اي حاجه من اول يوم. دايما بقول البدائل. مش عايزه تحطي لحمه مفرومه وعندك قطعه فراخ بانيه، قطعي فراخ بانيه. مش عندكيش فراخ بانيه ومش عايزه تحطي فراخ بانيه، عندك فونجي، حطي فونجي. فونجي اللي هو المشروم، معلش عشان بنسى، معلش يا جماعه انتوا المفروض تحفظوا بقى معايا الكلمات الايطالي. فونجي يعني مشروم. ما عندكيش فونجي،
ولا عندك لحمه مفرومه ولا عندك فراخ بانيه ومش عايزه تعمليها، عايزه تعمليها بخضار بس اعمليها بخضار بس، هتطلع روعه وجامده وما فيهاش اي حاجه. ممكن تحطي مكعب مرق الدجاج وخلاص على كده، للناس يعني اللي بتستخدم المكعبات مرق الدجاج. بس نقلب الكلام الجامد ده مع بعضه، اللحمه تمتزج مع الجزر والبصل، وانا حطيت الجزر في الاول عشان يستوي كويس، انه بياخد سوا طبعا اكتر من اي حاجه تانية. هوب، بقت معانا هنا اهي حلوه وجامده، اتظبطت، الجزر اخد لون، باين ان هو بدأ يستوي جامد اهو. البصل واللحمه المفرومه برضو مظبوطين قوي. ننزل بالطماطم، ودي الوقت المناسب لنزول الطماطم. الطماطم هتنزل ميتها وهتدوب، مش هتبان خالص، بس لو كنا حطيناها من الاول ما كانتش اللحمه والجزر اخدوا معايا العصاج المظبوط يعني. دلوقتي هنا الطماطم متاخدش وقت، فعشان كده لازم تنزلي الطماطم بعد. الحاجه اللي بتاخد تسويه اكتر بتنزليها قبل، الحاجات اللي بتاخد تسويه اقل بتنزليها بعد. هنا بقى هننزل بقى، نبهر بقى الكلام الجامد ده. انا مش هستخدم في الوصفه دي غير ملح وفلفل وبابريكا مدخنه. البابريكا بتدي توكو كده كأنك عاملاها على مشوية على الفحم، فمكعده كده شويه، فبيبقى حلو قوي البابريكا المدخنه. نقلب التقليبه الجامده، وننزل بقى بعد كده بايه، بالفلفل. معايا قرن فلفل هنا كبير، فلفل الوان ده اخضر، عندك فلفل احمر حطي، اصفر حطي، اخضر واحمر واصفر حطي التلاتة. قسمي يعني الكمية مثلا نص ونص ونص، كل ما تكتري في الخضار، هي الوصفة بتعتمد على الخضار، هيبقى معاكي بونو بونو جميل قوي، وان شاء الله يعجب الاولاد ويعجبك انت كمان شخصيا، يعني انت هتحبيه، هتحسي ان انت مش بتاكلي كرنبيت، هيغير فكرتك عن الكرنبيت. هنا حطينا الملح، نزلنا ملحنا الخضار واللحمه، نسميها ايه الكلام الجامد ده مع بعضه. لا اله الا الله وحده لا شريك له. هوب، بصوا هنا بقى الكلام الجامد استوى ازاي مع بعض، والطماطم نزلت ميتها. اول ما تملحي الخضار ينزل ميته والطماطم تنزل ميتها، الملح بينزل كل السوائل اللي موجوده عندنا في الخضار، طبعا كلنا عارفين المعلومه الجامده دي. هنا معايا علبه ذره حلوه، اللي هي الذره المسلوق الحلو ده. انتي ما عندكيش ما تحطيش، ده اختياري، بس انا حابه لونه وطعمه مع الحاجات. لو عندك ومتوفر، هنا متوفر عندنا، بيبقى علب كده معلبات، بتشطفيه طبعا من ميته وتنزلي بيه. فللناس اللي موجوده هنا نداء، ممكن تجيبوا الذره وتستخدموه مع الوصفه، عشان بيدي طعم جامد جامد جامد، وطبعا بيزود القيمه الغذائيه. رشه البابريكا الجامده. وهنا كده يا جماعه انا اكون عملت الريبينو بتاعي، او الخليط اللي انا هحطه على الكرنبيت كده ابوست، مش هحط اي حاجه تاني، سيبها بس ايه شطه بقى. الناس اللي ما بتحبش الحامي يا جماعه ما يحطوش فلفل، الناس اللي بتحب الحامي وعندها فلفل حامي اخضر حطي فلفل حامي اخضر، هيبقى احلى. انا ما كانش عندي للاسف، اللي ما بيحبش ما يحطش. هنا طبعا كالعاده، هنا بقى انا مش، انا قلت لكم غسلتها وكنت حاطه، كان فيها زيت وغسلتها، حطيت بقى كنت بغسلها عشان احط فيها خل. بعدين للاسف الشديد انا بقى بتلخبط من فتحتين، فنزل معايا خل. غسلت الصينيه ونضفتها ونشفتها كويس قوي، وبعدين رجعت صورت وحطيت فيها زيت زيتون. اوعوا حد يحط خل يا جماعه، انا بقول لكم الغلطه اللي حصلت معايا وانا نضفت الصينيه وتداركت الموقف. وهنا نزلت بمعلقتين زيت زيتون، وما حبيتش اقطع الحته دي يعني، عشان اقول لكم ان كلنا بنغلط واحنا في المطبخ. هنا نزلت بالكرنبيت، معايا على الكرنبيت ده قلنا 3 بيضات والدقيق والملح والفلفل. هوب، نساوي الصينيه وتتظبط معايا.
وانا مش عايزه حاجه غير ان انا اسوي الصينيه كويس وانزل بالكلام الجامد اللي احنا عملناه من شويه. النهارده الدنيا ساقعه والجو والدنيا بتشتي طول اليوم. الاكله دي جميله تدفي في السقعه اللي احنا فيها دي، بجد بتدي طاقه جامده قوي. كميه الخضار اللي موجوده في الطبق حلوه، والالوانات، واكله شتويه يعني من الاخر مفيده وبتدفي. هنا سوينا الخليط كله على الوش. يبقى عندي الطبقه اللي تحت الباز اللي هي الكرنبيت ودقيق والبيض والخلطه الجامده بتاعتنا. هنحط بقى التوكو الاخير، وده مش اختياري يا جماعه، ده اجباري. النهارده هنحط الموتزاريلا، عشان الموتزاريلا بقى على الوش كده هتخلي الاولاد يقولوا ماما احنا عايزين ناكل الاكل الجامد ده. اول ما بيشوفوا الموتزاريلا على طول بيبقوا عايزين ياكلوا، بيحبوا قوي الموتزاريلا الاولاد كلهم، حتى الكبار والله انا كمان بحبها. هوب، طلعت من الفرن. وبقول لكم ان انا اتلسعت عشان اعمل الوصفه الجامده دي. هنقطع الكلام الجامد ده. الصوره دلوقتي هتيجي ايه مش واضحه قوي وانا بقطع، مش مشكله هتتعدل يا جماعه ما تقلقوش. بس هنقطع الصينيه الحلوه دي. ما تنسونيش بقى من دعوه حلوه، ولو عجبتك الوصفه الجامده دي برضو ما تنسينيش من لايك وشير وسبسكرايب للقناه. دلوقتي انا بقول ايه، يا رب الصوره تتعدل. اتعدلت الحمد لله اهو، باين الطبق جامد اهو يا جماعه. شايفين ولا مش شايفين الحاجات الحلوه دي؟ بعدين عشان انا اتلسعت كمان المفروض تشجعوني بقى. نطلع قطع جامده. بقولك بصي متماسكه ازاي، وشايفه الموتزاريلا يا ربي على المطه دي كمان. المطه مش باينه قوي في الصوره، هي كلها. بصوا شايفين الموتزاريلا نزلت جوه ازاي وغاصت. روعه بجد، روعه يا جماعه. وبتطلع قطعه بقطعتها. لا بس انا مستعجله، وشايفين البخار طبعا. انا ما مش هستنى لما تبرد وتطلع القطعه بقى ايه بيرفكتا. هي كده حلوه قوي، وهي سخنه كمان حلوه. بون ابيتي.